اهلا وسهلا بجميع مشاهدي قناه الحدث اليوم. معكم محمود الشاعر، ودايما بنقول في برنامج فكره ان فكره النهارده مستقبل بكره. وبخصوص الحديث عن المستقبل وفيما يتعلق بالتكنولوجيا وامن المعلومات والذكاء الاصطناعي الاي اي الارتفيشال انتليجنس وكيفيه اختراق الموبايلات ونامن نفسنا ازاي، عشان نتكلم في كل المواضيع ده او المواضيع دي بشكل اوضح، هيكون معايا ويشرفني ويسعدني ان يكون معي الباحث التقني استاذ عبد الله العجمي، وهو من دوله الكويت عبر سكايب. اهلا وسهلا بحضرتك استاذ عبد الله. يا هلا ومرحبا، حياك الله. منور معانا في استوديو قناه الحدث. الله يسلمكم، منورين انتم. في البدايه عايزين نعرف من حضرتك كيفيه اختراق الموبايلات. عادة يتم الاختراق او اختراق الموبايلات اما عن طريق الاحتيال او عن طريق التصعيد. الاحتيال اللي هو مثلا توصلك عروض عن اشياء منتجات معينه اسعارها مخفضه، تضغط على الروابط هذه، من خلال هذه الروابط يتم زراعة برمجيات خبيثه على الجهاز. من خلال هذه البرمجيات يتم اختراق الجهاز على حسب النظام، على حسب السوفت وير. في انظمه ممكن تكون الصعوبه شوي فيها في الاختراق المباشر، ولكن في انظمه راح يتم الاختراق بشكل مباشر. تمام. وكذلك في اللي هو مثلا الشغله الثانيه، من خلال ان مثلا الشخص نفسه يبحث عن برامج قد تكون غير اصليه او مكركه، خلينا نقول، فهو يتساهل هذا الامر ويثبت هذه البرامج، يعتقد انها هي الانظمه او البرامج الاصليه، وبالمقابل هي اللي تكون برمجيات خبيثه من خلالها يتم اختراق الجهاز، سواء هاتف ذكي او كمبيوتر. تمام، يعني الاختراق بيتم عن طريق لينكات وبرامج خبيثه. طيب انا اعرف